صراحة هذا وين لحقت. الحمد لله اللي لحقنا، parce que sincèrement سلكنا بشعره، يعني كنا ممكن يعني كان نص الكبير يموت. احنا كنا تقريبا واحد 2000 جزائري، ممكن كانوا واحد الالاف يقعدوا ثم. لو كان الرباح، انا قلت لك هذه بال nul، الا كنا 2000 الف يقعد ثم، c'est-à-dire قريب، يعني لو كان صابوا الامكانيات اكثر لو كان خسرنا نموتوا. on n'était pas des supporters، كنا des cascadeurs، عطيناهم درس في الرجله. c'est-à-dire تصور انت بلاد كاملة تشوف فيك كانك عدو، tu te sens agressé partout، في قهوه، في l'hôtel، في كي تمشي في الشارع، يعني كارثة كارثه. اللي داير علام فوق ظهره ايوني يعني cimetière. حكينا نهار الماتش صالح. نهار الماتش في الدخلة اولا déjà صبنا صعوبات كبيره، ال car ما جات يعني تدخل لداخل الستاد بس s'il vous plaît، يتمسخروا بينا، روحوا من هيك روحوا من هيك، قعدنا ندوروا، من بعد يجوزونا على les quartiers populaires، يهزوا ال car، يضربوا ال car، ما عرفناش كيفاش نتصرفوا. ومن بعد احنا استعملنا القوه، دخلنا بذراع هكذا، دخلنا ذراع بال car وين كاين la police تاعهم، والمهم القيادة تاعهم، وبدينا نذبحوا كلش، قنعناهم باش يدخلونا من ثم بالسيف بالتيكيات تاعنا وكلش، مش حاني يدخلونا يعني باطل. كي بدا الماتش احنا على كل حال في مخنا كان الربح، احنا باش رحنا نناصروا الفريق تاعنا باش نربحوا. على كل حال بدا الماتش، ال première minute وقيلا ولا la deuxième minute ماركاو لنا but، فشلنا في الحقيقه، فشلنا. بصح بدينا نسيبورتيو، ما حبيناش يطيح لنا ال moral، بدينا نسيبورتيو حتى وين شفنا الدقائق هما كيفاش ماركاو الدقائق الاولى وماركاو في الدقائق التواله. البارح يعني l'équipe nationale ما كانتش بالصورة اللي كنا نتصوروا فيها تكون، يعني نتمنى ان شاء الله في السودان بالك يترمونطا ال moral ونربحوا ان شاء الله باذن الله. كي كنتو خارجين من الستاد الصراحه؟ كارثة كارثه. déjà ما خرجناش من stade، خرجنا واحد زوج سوايع مور اللي خلاص الماتش باش خرجنا من ستاد. وكي خرجنا من ستاد كارثة كارثه، la police هذوك كيفاش يخزروا فينا يا صاحبي، دارونا في l'étau. ومن بعد كي حكمنا حنا البيس باش نروحوا، خاطر حنا كنا مقيمين في القاهره، القاهرة ما يخفاكش باللي فيها تقريبا 20 مليون نسمه، وكي يدخلوها الناس مع الصباح تولي واحد 25 مليون، 25 مليون نسمه. وين راح تبان انت قدام 2000؟ اما قاعد تشوف فينا بكراهيه في الطريق. واش نقول لك، كي كنا رايحين في الطريق الحجر ما نحكي لكش. كسروا كاع البوس. كسروا البيس، الزجاج، ولينا منبطحان، يعني ما تقدرش تدافع على روحك، تسمى تروسوفي بك وهكذاك. وكاين بعض الجماعة نتاعنا حبوا يخرجوا للغاشي، des milliers de gens، ما حبيناهمش يخرجوا، شديناهم، ضربوا ضربوا ضربوا. ومن بعد احنا فورسينا باش الشوفور يديماري وولينا رايحين على باب الله. Qu'avez-vous retenu de cette expérience Salah؟ أنا في الحقيقة مصر هذه بكل احتراماتي للعلماء والخوت المسلمين اللي ثمك الطاهرين، أنا هذه البلاد هذه أول مرة شفتها في حياتي وآخر مرة راح نشوفها في حياتي. ما يعني ماذا بيا حتى في المنام وما نومهاش هذه مصر. الستاد يرفد تقريبا واحد 120 ألف نسمة، احنا كنا واحد 2000، بالك ربما أقل، واحد 2000. donc احنا كنا كميشة يعني، وهما كانوا بزاف، الصوت تاعنا ما كانش même pas يسمع كي نسيبورتيو، تسمى احنا كنا كمشة نحل. وعلى كل حال كمشة نحل خير من قفة ذبان. les supporteurs انا على كل حال ما عندي حتى هضره عليهم، خاطر برهنوا باللي كانوا في القمه، كانوا في المستوى، وانا عشتها معهم. على كل حال انا عندي كلمة للفريق الوطني، نتمنى ان شاء الله انه ياخذ هذه بعين الاعتبار ويزيد يقوي روحه باش ان شاء الله نربحوا في السودان باذن الله ونروحوا la Coupe du Monde. ان شاء الله. هذه هي الامنية تاعي. يعطيك الصحة صالح. بارك فيك، عايشك. الحمد لله بخير. يسلمك، الله ينورك.